دكتور عمرو، اهلا يا وليد، السؤال اللي ازيك؟ جاي ده انا داخل على طول حامي، انت عارف يلا انا بحاول على الله يعني. يلا بينا. السؤال اللي جاي ده بجد والله بخاف افكر فيه بيني وبين نفسي، عشان هو ده اللي بيديني حته اهتزاز كده ايماني نوعا ما. بحاول انتقي الفاظي احتراما لحضرتك. لا يعني القران الكريم بصدقه قلبا وقالبا، مفيش اي كلام عليه. السنه النبويه انت عارف ان في حديث قوي وضعيف ومش عارف ايه، وكده كده الاحاديث بتبقى نقلا عن ناس صحابه وكل حاجه، بس انسان وارد يغلط، وارد يجيله زهايمر، وارد يجيله تهيؤات، وارد يفهم غلط. ايه اللي يخليني امسك في السنه واقول يعني خلاص انت بتحب المنهج العلمي، يعني انت طبيعتك انا تحب مهندس. المنهج العلمي، يعني اي حاجه علميه بتعتقد فيها. انا طب ما هي مهندس. السنه جت عن طريق منهجيه علميه. يعني هو البخاري ومسلم دول عملوا ايه؟ عملوا طريقه حطوا فيها معايير ان احنا نعتمد على الحديث اللي بيرويه فلان عن فلان عن فلان. المنهجيه دي فكره الريفرنس اللي اوروبا دلوقتي بتدرس في الجامعات كلها. مفيش دكتوراه تتقبل من غير ريفرنس. ايه الريفرنس؟ انت جايب الكلام ده منين؟ هم حطوا 40 معيار عشان يقبلوا الريفرنس، عشان يقبلوا الحديث ده. 40. 40 معيار. البخاري يقول لك على شرط البخاري. يعني ايه على شرط البخاري؟ على المعايير بتاعت البخاري. على شرط مسلم يعني على المعايير بتاعت مسلم. فكل واحد فيهم حط معايير. الراجل اللي بيروي الحديث ده لازم يكون قابل اللي قبليه. طب هل قابلوا بعض؟ طب هل حد فيهم كان معروف انه بينسى؟ طب حد فيهم كان بيكذب؟ طب بناء على الكلام ده قاموا حاطين التسلسل. عدد الاحاديث اللي رواها النبي 60,000 حديث، البخاري روي منهم 2000 بس، لان هم دول اللي موفين المعايير بتاعته. تاني كده معلش. عد كل ده انا بالنسبه لي البخاري كان بيسافر يسال ناس ثقه، ده فهم لا الفقير لا لله. لا لا، قبل ما يسأل الناس الثقة كان حاطط المعايير. عدد الاحاديث كام حديث؟ 60,000 حديث، كل الأحاديث 60,000 والنبي حديث. اللي موجود في البخاري كام حديث؟ كام من 60,000؟ 2000. طب يا دكتور، ما هو في احاديث بتبقى موضوعه وفي احاديث ضعيفه، طب ما أيوه، ما نشيلها. هو عشان كده، ما هو عشان كده ما اعتمدهاش. طب ما شيلها. لا، ثانية واحدة. ما هو يعني إيه في البخاري؟ يعني وفقا للمعايير الأربعين، ده كده اسمه منهج علمي. حلو. عشان بس هو جهل ولا منهج علمي؟ منهج لا، علمي. منهج علمي. طيب الراجل ده حط منهج علمي. فانت لما تيجي تقول انا معترض، ما ينفعش تقول انا معترض على الحديث ده، تقول انا معترض على المعايير. المعايير ال 40. فالمعايير ما حدش يقدر يتكلم فيهم، لانهم معايير منطقيه، لان هم عملوا فكره الريفرنس اللي اوروبا بعد كده اعتمدت عليها. ايوه. يعني اللي اخترع فكره الريفرنس هو البخاري ومسلم. ليه؟ ازاي؟ لانه كان بيسالوا نفس السؤال اللي انت بتقوله. بس يا دكتور ازاي معلش، اضمن انا نفس هناقشك. الاحاديث؟ بيني وبين النبي سنين كتير جدا. اوكي. برضو يعني اضمنه منين؟ انا اضمنه منين؟ انا ما يعني ده حتى معاش مع النبي. يعني انا ممكن مثلا لما اموت بعد 600 سنه حد يطلع يقول، طبعا انا ولا حاجه، بس حد يطلع يقول وليد قال كذا. هو نوز. ما هو عشان كده هو بينه وبين النبي 3 اجيال. عليه الصلاه والسلام. كويس. فهو كل شغله كان على ال3 دول. ازاي اطمئن؟ ال3 دول قابلوا بعض. ال3 دول موثوقين. ده صحابي انا متاكد. خلاص، ده تمام، صحابي تمام. كويس. طيب الصحابي ده قابل مين؟ طب مين اللي يعرف فلان دون؟ طب ده قابل مين؟ نتيجه الكلام ده قام حاطط مجموعه من القواعد. اقبل الحديث ده وما اقبلش الحديث ده. فالحديث ايوه، بس مش على الشروط بتاعتي، مش مع المعايير بتاعتي. فمن ال60,000 حديث كل اللي جوه البخاري 2000. يعني حضرتك قصدك هو عدى على 60,000، خد 2000 هو اللي مسؤول عنه. خد 2000. انا دول على قال لك ضمانتي. دول على معاييري. على معاييري انا متاكد ان ده حديث صحيح 100%. انت دلوقتي في الاخر انت عايز ايه غير ان يبقى قدامك منهج علمي؟ طب في نسبه ايرور. طب ما الكمبيوتر فيه نسبه ايرور. ينفع تقول انا لا اعتمد على الكمبيوتر عشان فيه نسبه ايرور؟ هو جهد بشري، طبعا جهد بشري، بس منهج علمي. فلما حد يقول لك انا عملت منهج علمي للوصول الى نتيجه، ده كلام يحترم. ما ينفعش بقى بالجهل تقوم قايل ايه؟ لا انا مين قال؟ يا عم الراجل ده بذل مجهود لف. معتمد على مستوى أمة محمد صلى الله عليه وسلم، على مستوى الأجيال كلها، إن ده مشروع علمي حقيقي. طب أنت عايز إيه؟ طب قبل بخاري يا دكتور، يعني بعد ما النبي مات مثلا ب 50 60 70 100 سنه، قول 100 سنه عشان يبقى جيل، كانوا عايشين يعني كان بيعمل ايه؟ ما عندوش كانت بخاري قال له الأحاديث الحديث. موجودة عند الصحابة ونقلينها للتابعين، بس مش متجمعة في كتب. كانوا متداوله. لا مش بس متداولة ومكتوبة، بس مش متجمعه في كتاب واحد. بس مش متجمعة في كتاب واحد وبمعايير. يعني وبمعايير. يعني فكرة إن بينهم 3 أجيال مش صحيح، لأن الأحاديث كانت موجودة. هو ده اللي انا فكرت فيه لما حضرتك لا قلت. الأحاديث كانت موجودة بس مش متجمعة بالطريقة العلمية اللي عملها البخاري ومسلم. فاهم أنا بقول إيه؟ والله فاهم يا دكتور. انا الموضوع ده على فكره بقالي سنين بحاول اتجنب افكر فيه مع نفسي علشان ابقى. ليه؟ وبعدين هو اي سؤال من حقك انك تطرحه طالما ان انت جاد عايز توصل لنتيجه. جدا. عما يتساءلون، دعهم يتساءلون. معنى عما يتساءلون عن يعني النبأ دعهم العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون. لو سألوا بجديه
هيوصلوا. ده معنى صورة عامة. انا كنتش اعرف الموضوع ده. يلا ده موضوع تاني. ده قصه تانية. شكرا يا دكتور.